للمزيد من القصص والأفلام المرجو الاشتراك في القناة وشكرا. الله ينزل عليك النعلة يا السردي، سمعتي ولا ما سمعتي؟ خير ابا الحاج. خير ابا الحاج، ابا الحاج، ابا الحاج عافاك. ابا الحاج. نعم يا بنتي. يلا صافي زيدني عافاك انا نازله. الطابوزه. سير بحالك السولدي، سير بحالك. ما بغيتيش؟ لا انا غنزل. او دابا الربيعه، دابا فين غادا؟ شري الكاسطه اللي قلت عليها. انا عند ماماك الفوق في البيت. غوت وعدتيني. عمي عمي السردي والله يصلحك. وانا غنخليك تغوتي. تقعد خليني ندوز. برافو كتوب، عطيتيها ولا استقلبتها؟ قولي يا بنتي اش بغيتي ودخلي بحالك. خالتي يزا باغية شي كاسطه ديال الشطيح. الكاسطه ديال الشطح باغية انت، خالتك يزا طالع عليها الشطح في الراس، ما خاصها شطح. جربي هادي. نسيت الفلوس. حتى ترجع حتى ترجع. ما شتيش خويا؟ خوك يلا خا زوج غريبات ومشى. قدامك ما بقاش عطية غريبة. اش نبيع انا؟ اش نبيع انا؟ والحاج نعم. تعال فوق. بسم الله. والسعداني حمار. ناس كبار حسن القياس ومسير ايامو اليوم في سوق الليل عساس، ديروا ليه الطريق يدوز مقامو. حاج السعداني، حاج السعداني، انا تبريت منك، ما باقيش تبيع هادشي للدراري الصغار. هاد الحرام ما باغيش تبيع الدراري الصغار. اش نبيع؟ اش دبر نبيع؟ راسك. اجي سير بحالك انت. راني غنسد هاد البيعة وشريه. عاودني منك. الله ودي انهاك الله. نعم. بغيت نشوفك بالحسن. نعم. يا بنتي الله يلعنك انا التصيره. باغا نشوفك دابا. انا في البيت. واخا انا نحكي عليك. اللهم انت الله شاد شي عاوتاني، ما تخافش يا وليدي. خليني هاد الليلة ندير معايا هاد البالون، وعدك بين غتجيب فلوس باش يفتح ولدك. سكتي بركة متطيق، باغا تدخلي لي هادشي في راسها. تكلمت معاه في الموضوع، خصك انت توافقي. امي ديري في بالك بلي الا بغيت ندير شي حاجة غنديرها، ما تمنعينيش. انا على خويا نتلاح في البحر. سمعتيني ولا لا؟ راني معاك كنتكلم. الو درا امدرا، امتى لقيتيه؟ صافي الوقت اللي جيتي. ها وهنا ما كاين خبار ولا كليا لا مولاي بيه، والدنيا مذكر ما يا العياذ بالله، وحتى تجي ونعاود لك. تلعب شوية مع موسى. قلت لك ما تلقى والو، هاني كنسمع وهذا الشيء ما كاينش منه. والله بنت الميمه ما كاين شي حاجة من هذا الشيء، وانا كنتسناك. الله يجيبك على خير والسلامة. شوية. غير شوية مع العقاب. تعرف شدك ما يفكك من يدي فكاك. خالتي نمشي معاك الليلة عند البارون، تبغي ما ولا تكره، ما نخليش خويا يموت قدام وانا كنشوف. جميلة، جميلة، خرج من الباب الاخر. جميلة، نعم با الحسن. اش كديري تما بهاد الحرام؟ سردين، سردين هذا. زيد لهنا، زيد لهنا، اروح. انا المعلم. شنو هذا؟ والو. دور نشوف. اي عافاك المعلم، عافاك المعلم، انا مزوج كبر حسن، كبر حسن شوية، عافاك كبر حسن، عافاك، انا مزوج في ولاية الحمل كبر حسن، عافاك، عافاك كبر حسن، عافاك. والله تتكرفست عليا، والله تتعديت عليا، انا اللي جبتها، ها هي اللي جبتها لي، البوصه هنا، ها هي هنا، غتفرقي مني الله يرحم باك، اعطيني باتساع، واش تخسريني مع المعلم تخسريني مع المراة، اعطيني باتساع. بلاتي عليك ولد الحرام، بلاتي على ملتك، باقي تزيد تطلبنا وتشوف. على رقبتي ما انا اللي طلبت المعلم، والله تعالى اللي طلبتها. هو بعدا اش كيجي لك عامله بحال هكا، با ولا راجلها؟ كيفاش؟ با ضربه كاغي. صافي اختي، صافي اختي، راه عارفه انت ديما كيجي يزا، العافية ديما كيجي. يزا، نعم. سمعيني انت مزيان، قولي ذاك النمرود ديال الراجل كيبعد من جميلة ولا ما تلومي لا راسك. صافي با الحسن، انا غنبالي بيه. هاودني منك. ميلاد سردي. نعم. عاود الحرام، درتي راسك ما سمعتينيش. اش جاي دير في هذا الوقت؟ ياك باقي الحال على الخدمة. قلت زعما توحشتك. سير اودي الله يمسخ. عمري ما كنت نفرق بينكم، شكون فيكم زهرة شكون فيكم بدرة. دار التليفون هذه ما كاملاش ربع ساعة. قالت حمد في راسي. قربي. شكون بغيتي فينا، زهرة ولا بدرة؟ بغيتك انتي. خليني عافاك ما عيني في مزاح. اودي قربي ما يكون غير الخير. اش كيديروا البنات؟ كيغنيو قلة الشغل، هذه سيمانه ما دخلوا فرانك، وانا محتاجه ل 25000 درهم باش يفتح الدري. 4000 درهم اللي عندي ها هي. يوم الخميس سوق العفاريت راه مجموع عندنا في الدرب. هاد السوق هاد الليلة الا دبرت شي حاجة نعطيها لك باش تكملي فلوس الفتيح. كثر خيرك. ودابا اجي. هشام خويا، ناري خويا كيموت قدامي، الا متي والله تنتبعك. اش كاين؟ خويا كيموت. تعالي ولدي، شدي ولدي يا بنتي، ولدي ولدي ولدي، تعالي ولدي، ولدي يا ربي، ولدي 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 كيموت. حيدوا من الطريق، حيدوا من الطريق، راه الوالد البلوك كيسالونا، حيدوا من الطريق. هكا خويا. وقفي انتيا تما. شكون هاد خينا؟ جارنا. فين ساكنة؟ السوينيه في المدينة القديمة. انا بنت السوينيه، عمرني ما شفت بحال هاد الماركة. واش هاد بنادم؟ على جبهة. انت كنعرفك. حق الله بيني وبين فلوس الحرام، جامعاهم من عرق البنات. لا لا، جمعتهم من عند الجيران. ها انت شوفي، ما تقوليش لي راني جمعت الفلوس في داك الشيء كله، راه ما بقاتش مشيه كي كانت. ودي حتى حاجة ما بقات كي كانت. يلا تبعيني. انت باقي ما بقاش الله يعفو عليك. والتالي غدا بهذا الشيء التالي. الله يهديك. الراجل راه هرب وخلاك. شدي خوك تسير كتبقى فيا العضاده. تقعد من الطبوحات، خليوني نمشي نشوف البنية شنو دارها. ولا عود بالله مشي دار الراجل. والتالي غدا بهذا الشيء التالي. واش غنقول لك؟ الله يجعل ربي يعفو عليك، هذا هو اللي غنطلب. قولي للبنيه تجيب الولد. جيبي خوك. بنتك؟ اييه البكرة. لا لا، بنيتي ما بينها وبين داكشي والو. ها انت قلبيها، البنية راه باقا عزبه. مع ام بحالك ما نضمنش لها تبقى عزبه. تدفع بنتها للفساد باش تدبر على فلوس العملية. راه ما عندها عرض، علاش تحشم؟ ديرها، ما ديري التليفون. واخا. سيري تجلسي وانت عينك عيدور. مساء الخير حليمة، انت فينك؟ كنسمع صدى خطواتك. كتقول الشعر دكتور. حليمة سيري الاستاذ كيتسنى فيك. راني في السبيطار، غندخل للمكتب. هي ما غنعولوش عليك في الاجتماع. لا ما نقدش نكون معاكم، اعتذري للجميع. اسمعي يا حليمة، عندي هنايا واحد الوليد في عمره، شحال في عمره؟ 9 سنين يا دكتور. غادي نصيفطك لواحد الجمعية مكلفة بالمحتاجين عند انسه حليمة العلام. كنعرف انسه حليمة علام، شفتها شحال من مرة بلا فايده. الملف ديال الوليد ترفض من بعد البحث اللي درنا على الام. العيالات بحالها كيربحوا الفلوس. شكون حليمة؟ دكتور الوردي. عرفت. على ما كتكلموا؟ De l'entremetteuse qui a déposé chez nous un dossier pour son enfant malade. دكتور عطينا عافاك دقيقة نوضح الامور. واخا دكتور. دكتور الوردي كيقول بلي هاد السيدة زهره عياش عندها واحد البنية في عمرها 15 سنة وغتقدر تدفع على الفساد باش تجمع فلوس اللي طلبنا منها. اللي طلبنا منها فلوس اللي طالبين لتغطيه تكاليف العملية، اما حنا ما محتاجين لوالو. Mais je le sais professeur. Bon ben ça va ça va. تقدر تعاون. و25000 درهم ما عندكش؟ وما عمرهم غيكونوا عندي. واش عباد الله يكونوا عندي الفلوس ونخلي ولدي كيموت؟ Bon حليمة، je vais essayer de régler le problème de petit. ماما علاش خرجت البنية؟ كتخليها ليت ما بقاتش قادرة تسمع الهضرة على الفلوس اللي خاص خوها باش يبدا. بنتي تاكسي. تاخذني اخويا معاك، ما معايا فلوس نوصلو للدار نخلص. كتا كتا خرجي. اجيني يا الكافر بالله. جري يا ولد الحرام، عطاك كلتو. والله الا مشات حتى جرات لها شي حاجة انا غنقتلك. صافي عافاك عافاك. شريفه بنت الكلب. Professeur Ayoub, on compte sur vous. Inch'Allah, l'opération sera réussie. انا في la salle des médecins، الله يخليك à chaque heure جي عندي علميني فين وصلتو. كلشي غيمر على احسن ما يرام. حسن وانا هاني معك على اتصال. بغيت ولدي، بغيت نشوف ولدي. صافي لاله، صافي نخليك. سايسي راسك. ولدي. صافي. الكترود. سي هشام، غنديرو لك وحده على اليمين ووحده على اليسار باش نسمعوا الدقات ديال القلب ديالك مزيان، وحده هنا على الجبهة. صافي سي هشام، عطيني رجا compresse عافاك. دابا غادي ندير لك واحد الشوكة ما غتحس بوالو، خفيفة بحال شي قريصه ديال سيدنا موسى. نعم، ما تخاف والو. بسم الله. ايوا ما در شتي سي هشام اتصل عليك بحال شي بطاله. لا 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 ما جاتش معاك الاستيابه ولا معنا. ان شاء الله. انت البطل ديالنا. صافي يلا بابا، هو صافي ولا ما جات معاك النفس. يلا صافي طلع النفس. صافي نعس. Sonde. شفت عايشة البارح؟ فين شفتيها؟ تلاقيت معاها البارح في ال supermarché. قالت لك شي حاجة تاني؟ ايوا ديك الهضرة ديالها كما معروفة. جبداتني. جبدات، قالت لك انا لا داكشي كله اللي عاودتي ليها الهضرة الخاويه، قالت لك شي هضرتك خلا خاوية. ايوا خلا الله ياخذ فيها الحق، عزله تجمع. ها سكتي عليها، راك عارف انت ولا هي بجوجكم. ايوا الله ياخذ الحق. الله ياخذ الحق. جري شوية الا جات على خاطرك، خاصني نشد خالتي يزا قبل ما تخرج الخدمة. انا كنمشي بالقياس لا نعود قاتل شي روح. انا جديد في الحرفة، الطاكسي يلاه وليت كنسوق. خالتك كتخدم بالليل؟ نعم، راه كتخدم 2 أو 3 ديال الكباريات. راجلها كيسوق الطاكسي بحالك اسمو السردي، كاع الناس كتعرفو. ما كنعرفوش. انت اش كدير؟ باغية نكون مغنيه، كنت كنقرا وما كملتش. كنعرف نشطح، خالتي يزا كتقول باللي كنشطح احسن منها. ضحك معلوم هي اللي علماتني. والدري اللي في السبيطار خوك نيت؟ ما تيقتينيش كاع. على خويا مريض خاصو يفتح في اقرب وقت، وانا خارجه نقلب على فلوس العملية. شحال فلوس العملية؟ 25,000 درهم. طلبتك تزرب شوية، انت عاد زدتي ثقلتي. قلت لك ما كنجريش، permis عندي جديد، ولا مشى تداو ليا عجا ما يخرجوا ليا من ال commissariat. جارنا كان commissaire البارح في القياس يخرج ال permis في نهارو. لا بنتي ما محتاج لحد، خصني نطبق القانون. قال لك ما ديرش ما تخافش. اويلي ولاد الحرام داو ليا ال porte-bagages والناس كتشوف. عندك شوف اش هادشي عباد الله، كيزدوا ليا ال porte-bagages من فوق الطوموبيل. واش هادي الدار البيضاء بالليل ولا شنو؟ حرام، واش شفتيه؟ واش خرجك العقل ولا مالك؟ شوية زدتي في واحد. اويلي شكون داز في الاخر، هو ولا انا؟ واحد عفط عليا الاخر دخل فيا براس الكيراتي. ما بقاش طاكسي زايد هذا ولا الطنك. مشي بحالك. السلام عليكم، اوراق السير ديالك. السلام عليكم. ولا مروض الكلاب؟ ايه نعم سيدي، مروض الكلاب. طاكسي يلا وليت كنسوقه. هاكا السي. Vous avez les instruments qu'il faut. نعم أستاذ، ولكن راه اضطريت باش ناخذ بعض منهم من قسم المستعجلات. Bien. C'est une opération très délicate. Je demande une concentration absolue. Perfusion en route. Hémofiltration. Oui, professeur, j'ai déjà branché une bobine. Stéridra. Stéridra. Canule. Dépêchons, s'il vous plaît. Scalpel. Vous êtes prêt pour l'incision? Oui, professeur. Eh ben, allons-y. Incision. كنت كندريسي الكلاب سنين وانا عايش غير مع الكلاب. بنادم كنت عاطيه بدقار، ما كنت كنعرف حتى حد بالكل. انت شوفي بنادم معاه غير المشاكل. مول الساندويتش دانا 16 ريال. كل بعدا ما يتعدى عليك، ما يديلك، ما يخونك. مالك؟ بخلاف الامر. شكون؟ الكلب. كان عندي كلب اسمه مارس، كان كيعاوني في الخدمة ديالي. ما بقاش عندك؟ قتلتو. قتلتو؟ انت شوفي مرض ودار فيها، طلع عليه وكرش عليه. الطاكسي خاصك تدفع حساب الفاتورة دابا. طلعي طلعي نجي. هاكا الشريف. غريبة حاجة طيبة. واحد لاباس اللي بغانا شي جوج غريبة تبا الحاج. شي وحيدة عمي الحاج. غريبة حاجة طيبة. واحد ثلاثة بارك الله السردي. السعداني سمعني اش غنقول. الو السي محمد، صيفط دوك الناس ديال كيف مع هاد خينا وتكلم مع السعداني. ياك دابا تحاسب مع راسك. لا حول ولا قوة إلا بالله. فاتسين نطلع للدار نجيب فلوس باش نخلصك. رجعي ومعاك فلوس الكورسه البنية، راه كيتخزني في كرش امك نجبدك. هنا نلعبوا عليه، هنا نلعبوا عليه. اي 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 الوالدين يا مرضي الوالدين، يا مرضي الوالدين، الوالدين. يا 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 رجعوا ال portable لبلاصتو. يلا دابا رجعوا لبلاصتو. رجعوا للجيب. الحرام. الله يا ربي، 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 الله يا يا يا. مول الطاكسي كيتساين فلوسو. ما عنديش باش نخلصو، كنت معاولة على خالتي يزا لقيتها خرجات. قول الدراري يجريو عليه. با الحسن انا مزوقه فيك، عطيني باش نخلصو. وتوري لي داكشي اللي طلبت منك ديك المرة. هاك عطيني مول الطاكسي. نهار تحتاجيني اكلتم قوليها ليا، نقضيك اللي بغيتي. الله راحة. تعطلت عليك بالحق، جبت باش نخلصك. توصلني عند خالتي يزا. نوصلك لجهنم الا بغيتي. يلا الدنيا. السردي جريت معاك انت مرض هرا، عيطت في التليفون قالت توصلها لها. فين غنتبعها؟ غتلقاها في الكباري. دخلي يا بنت. Écartement. Aspirez. Épongez-moi le front. Pince. Merci. ديال الفنانة يزا السردي. خاصك شي حاجة؟ نعم اخويا. راك سمعتيني مزيان، البنية صغيرة ما يمكنلياش تدخل. جاية تشوف شي وحده صاحبتها. اسم صاحبتها؟ هي تقول لك لا تكون كاذبة عليا. ما كذبتش عليك، بغيت نشوف خالتي يزا الراقصه. قول لها كلتهم. خليها تدخل. دخلي. اش عارفه فين غادا ولا غير غادية هكذاك بلا ما تعرفي فين داينك؟ خالتي يزا خدامه هنا، ما عندي مناش نكلموها ليك بلا ما تخاطري براسك. ما عارفاش الدنيا كيف دايرة بحال هاد المحلات. البنت كتجيك شي حاجة؟ ما كتجيني والو، بالحق ما يعطينيش خاطري نخليها غادية هكاك بلا ما تعرف فين غادا. هي خليها تدخل وانت يا لا. طب بلا ما تدفع. البنية دخلي ولا خرجي، راكي حابسه علينا الطريق. وشوفي وشوفي وانا وشوفي انا كنتسناك هنا. مال هذا كيدفع مالو؟ تسالي النمرة ديالها دوزي لعندها. البنية تجي مع البال صافي. تجيب معايا شي كاس؟ وجي ديري؟ بغيت نشوف خالتي يزا. خالتك راه مشغولة. لا. شوفها شوفها. يلا. اش بغيتي عند البنية؟ بعد من البنت. الو. لا بعيد. نعم يا سيدي. مساء الخير اسيدي. خالتي. لا ما نسيناكمش اسيدي. انا هنا. عندنا لكم شي مفاجأة. نعم سيدي، انا نجيبها حتى لعندك تشوفها. نعم سيدي. واخا سيدي. اجي. واخا سيدي. اجي ما يكون غير خاطركم. نعم سيدي، هي مفاجأة وغتكون سارة وغادي تعجبكم. نعم مولاي، شي حاجة من داك الشيء رفيع، آخر طراز. نعم سيدي. واخا سيدي. Écartement sternal. Restons concentrés, s'il vous plaît. Pence. Ciseaux. Exposez-moi bien, s'il vous plaît. شكون اللي غادي يعطيك 25000 درهم في هاد الليلة هادي؟ شتي تسطيتي ولا مالك؟ ويتعطى اللي تعطى، وشتي انا؟ شتك انا عطاوك من غنكروك. شتك استوليتي على هاد البنت. كدير بها ما بغيتي. واش ما عندها رأي في الموضوع؟ سمعي انت، اسمك بعدا؟ كلثوم عياش. إلا عندك شي مشكل حليه بوحدك بلا ما تحتاجي الوسيط، ودير في بالك بلي الفاتورة انت اللي غتخلصيها ماشي خالتك يزا كيف كتسميها البارون، انت اللي غتنعسي معاه. خالتك يزا دازت من تما، سوليها واش خدات 25000 درهم. سولها واش خدات 25000 درهم. الا بغيتيني نديك عند البارون اجب بوحدك، ما بقيتش باغي نتعامل معاها. كنتو إلا خرج ليا نقول مصيفطه امي بلا شك، خصنا نصوصو. تاكسي البنات. خلعتيني. خالتي ما تخافيش، هاد السيد هو اللي جابني لهنا. عنده الطاكسي؟ عندي. راجل عنده الطاكسي، كتعرفو؟ رقم 213. انا جديد في الحرفة، مازال ما كنعرف حد. انا طلبته يستاهلني، عطيته 2000 ريال. 2000 ريال ما تخدمش عليك الليل كله الزين. وفين هو الطاكسي بعدا؟ ها هو. يلا نمشي. طب. يلا. شوفي فيا ملتك. عم خالتي. الا سولك شي حد شحال في عمرك قولي عندي 17. البنية شحال عندها؟ زايدة في 3 سبتمبر 1988. غدا نكمل 14 سنة. 14 سنة سعيدة سيدي. تدار السوقان. والله الا نسيت. الا بان لك شي تليفون وقف عافاك. واخا. واو. خالتك إزا كتكون حتى هي مع البنات؟ كتكون مع راجلها اسمو السردي، كاع الناس كتعرفو. سول مالين الطاكسيات. راجلها دايرها خطه مستورة به. طاكسي بلاشك هي اللي شاريالو. خوك اللي في السبيطار كذوب ياك؟ بقى معايا حتى الصباح نوريك واش كذوب ولا بصح. مال قلبك هكذا قاسي؟ وتماما. مال باك؟ كان هكذا بحالك ما يرحمش. طلق مني خليني ننزل فيا البوله. الشيخ عجبو الحال؟ معاهم جالسين. جالسين؟ الدريات. هاي هاي على الدريات. شكون اللي جاب لي الدريات؟ مونيا. انا متلحمه تنجيبو لها الكليانات ولا تسرقهم منا. يا سيدي هو مزيان، انا جاية ليها. ودوز عليا دوز عليا، مشغولة. ايوا صافي انا جاية لك. انا جايباك البنت اللي قلت لك عليها من دابا نص ساعة. ها ايوا صافي صافي، كنعيط لك غير من الزنقة. انت عارفه راه ما عندي لا portable لا والو باش ما يصدعونيش الناس. ايوا صافي انا غنجي، عندي بزاف ما يتعاود. وانتيا صافي انا قلت لك انا جاية، راه البرد. قعود الارض. حلي الراس. العجب 7 سنين وانا مع هذا الكلب ما عمرني شفتو خضع لشي واحد غيري. هاد المرة طاح في سيدو. خرج بعدا من الظلمة نشوفك. عيب عليك تطلق كلبك على بنية صغيرة. والبنية الصغيرة اش خرجها من دارهم في نصاصات الليل؟ شغل هذاك. وانا شغلي نحدي هذا المكان. اش تتعملوا فيه؟ واخا ما قلتي عيب، من حقك تعرف. البنية جاتها البولة دخلت تقلب على موضع مستور. تتبعني. تبعية. هاني هنا. ايوا صافي صافي، هادي اللي قلت لك ديال la carte صافي، باش حسن القياس راك كان commissaire. يا صاحب القضية صافي، وقلت لك انا جاية بسلامه. وصافي بسلامه انا جاية مع واحد المسطيد تعطات ليا فيه البنية الصغيرة. منى صافي انا نقطع معاك، ما عرفتش شنو واقع هنايا. صافي انا قلت لك انا جاية. سمعت شوف اش كيدير ناري، داكشي اللي نويت هو انا. قلت لك شوف المرا كيف ولات كدير. كلتام اجي لهنايا مثل الحرام، ماشي زيدي لي لهنا، زيدي زيدي لهنا يا كعبة الزنا، اجي انت لهنايا. علاش درت لي؟ لقى لي يدي. تسطيتي ولا؟ انت راه ما وقع والو، درتيني غير هكذا. قول لها انت غير كتفرنس. اش غادي نقول لها؟ هاد اللي بغات. اجي جي انت بداك القلب. شتي انت والله ما لقيتها عزبه، هي تنبهدل. Fixation péricardique. Le cœur est très fatigué, hein? Épongez-moi le front. Pince. نجي معكم البنات، كاين ما يدار هاد الليله. ان شاء الله عفاك. شوف مع هذا. ادخل ولا خرج. جيلاني تهلانا في هاد الليله، راه هو اللي مقودنا. على فين هذاك المسخوط ديال الراجل؟ راجلي تصدرته. صافي يا عزة، غير كوني هانيه، انا نتهلا. خذ شرب اللي بغيتي، يلا زيدي. مساء الخير مونيا. مساء الخير عزة. بغيت نتكلم معاك. أنا موجودة، سيري البيت واخا. مساء الخير يزة. مساء الخير سيدنا الشيخ. والله أنا جيت من قاع الصحراء العرب على قبلك، جيت عطشان عشان ترويني من رحيق شهدك. حلو والله حلو. أروح معك. شكرا يا سيدنا الشيخ. مين المرافقك الليلة؟ دي كلثوم عياش، راقصة ومغنية ساعدة. كلثوم عياش، زين. عاشت الأسامي، عاش الجمال، الوجه الزين الفتان، والقد في منتهى الكمال. 1 2 3 4 5. ارقصي ارقصي ارقصي. زين حلمك مزيان، عندك تحشمي بيا. شو هالجمال، ارقصي ارقصي. 25,000 درهم غنخدموا فيها انا ويا عندك تردوها لك. بحالاش؟ هي تغني وانا نشطح. البنت باقا صغيرة. عندي 14، عندي 17 عام، هادي ما كملش الشهر باش حسبت بعيد ميلادي. وداكشي اللي على بالك. البنت باقا عزبه. ملي باقا عزبه اش يمكن لها دير؟ انا على قبل خويا ندير اللي خاصو يدار. يلا تغني. On fixe la canule. Ciseaux. Fais un TCA. تبارك الله على سي جبريل، ياك سميتك جبريل صح؟ حبيبي في خيالي وانت راس مالي وهذا هو غير انت، ما انا باقي قدامي الليل طويل، ترى كتشرب كاس ونمشي. اليوم واقف قدامي قدامي تتفزينو وترد في بهاه، واليوم واقف قدامي قدامي تتفزينو وترد في بهاه. قلت ليه انا رسمت انت وفيلي من حبك اللي كنت نترجى. هذا من عندي. الصحة والراحة. شكرا. يا ودي خلي عليك الدرية هذيك راه باقا صغيرة ما تعرف والو. يا فماني العقول. أنا اللي غادي نتهلا فيك، ياك وصاوني نتهلا فيك. وغير كون هاني. الله سيدي ما تمشي على خاطرك. من صورتك تعرف ما بيا مظلومة في هالدنيا، ناقصة حناني، ناقصة كل ما هو مزيان. شاف صورته في المراية صحتك. شريت وخليت ومشيت الجارة عليها شكيت، ضمتني لصدرها وقالت ليا بلا ما تبكي خليك معايا خليك حدايا خلينا احنا. طريقي تشوف العدل والمشاكل تبقى غير ذكريات. اصحي معايا وخلي فات وقطع الفخر مدى الحياة. كاين الخير. وراكم ليلة بحال هكا. بنية تكون عجباتو يمكن ليها تخلص السبيطار على خوها. السبيطار هادشي الا ما كانتش كتبات عليا 25,000 درهم تكون جمعاتها. ويلي ما انا غديهم فلوسها، وعلاش ما ديهمش؟ فلوس المعلم قالك هكاك. هي 100 درهم ديالي ديها المعلم. والله ما هو دايها. اش هذا مسخوط والدي؟ غتجيبها في راسك. ديالي شو البلاوي؟ امشي امشي. شوفوا لي عشية عشية خسر لك العشية. يلا اجرب. انا لاباس، غير داير موت حمار. سيري خرجي خالتك من هاد الزوبيه. اسمك ما قلتش ليش اسمك؟ اسمي جبريل بوجناح، فحال الملك جبريل عليه السلام، غير هو كان كيسوق البوره وانا كنسوق هاد الشقفه اللي ما كنعرفش منين جا. سيري خرجي خالتك بركة من الضحك. حركة البازار. جبريل غتسناني انا راجعه. خلاك دخلتي الطاكسي حتى لهنا، انا خليته على برا. شفتو مسدو الباب. كاين باب اخر، لا عنده باب واحد الله يسدو عليه. جا الباب الاخر البني. ويلي الصردي، درتي راسك ما عرفتيش. ياولي هذا هو ال défaut ديالي، ما كنعقلش عليهم. فايت لك جيتي هنا؟ كنجي كل ليلة، مراتي خدامه هنا راقصه، ولكن هاد المرة جابت معاها بنت الجيران، خوها مريض ناعس في السبيطار وصيفطتني امها نقلب عليها. حسبان ليا ما كتباتش. كيفاش؟ عندك شي وقيته؟ ما طلبتي غير الموجود. ها خذوا. واه هنا اللي تخلطت، واه هنا اللي تخلطت. خليتي مكتره في العافية كاين فيران. خالتي ما تشجعيش على بحال هادشي، شي مرة يجيبها في راسو. واق الكلب كتخير عليك. كنت فينا واش اللي كان كيضرب عليك. ما في شك يا ابني بتتكلم علي، ما تسبش الدين، ما تسبش الدين. ماشي هو اللي كيسب الدين، هي اللي انا ما كنشوف والو. حيدي هو البلاء. لاباس على السلامة معلم. البلاوي لاباس. وين احنا يا ناس؟ مالا مولاي؟ سيدي نعل بوك وجبريل خرجتي لي على مولاي البالي تابع على هذا المسطي يخرج عليك. نزلنا وليدي ها الولد، نزلنا الله يرحم والديك، نزلنا معاك بنيه صغيرة. قتلوا في عباد الله. زيد. وين قلت احنا يا ولد؟ الزبل. قلت لك زيدي. والله حلو الحياة هون حلوة ولو في الأزبال. زيدي الماء ونعطيك 1000 درهم. هي الأولى. حلو. شكون اللي غير بشوية صاحبي، غير بشوية. ها اهدى، البنات راحوا يا ولاد، مش حلو. 1000 درهم لمين يتبعهم؟ يلا يلا زيد زيد، انا نجيبهم لك. يلا عبد الله مول الطاكسي تهلا، هو هذا شتي الناس العسل عندنا. هاد الناس تابعينكم بحال هاد المشاهد كنشوفوهم غير في السينما. هاكا 100 درهم وهرب ليهم. خليك من المزاح، غنوقف ودبروا روسكم. ارقصي لهم يا يزة، ارقصي لهم، ما تحرميهمش من فنك ورقصك. ارقصي لهم وليك 1000 درهم ولا قصر في الجنة. ارقصي ارقصي. حلو والله حلو. بقيتي فيا. اش وقفتوا ديروا هنا؟ سطي وخلاص، بغاو خالتي تفتح ليهم. يلا نمشيو من هنا، لا تمشي دوش شي fourgonnette وتجمع كلشي. لا ما نخليش خالتي بوحدها، لا جرات شي حاجة نطلبك تعلم با الحسن القياسه. زيد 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 زيد، طلع طلع يلا طلع، هادشي كله. راه ديك تاهي، راه زيدي طلعي طلعي. On se raccorde. Ah. C'est bon, c'est bon. Déclampé. Épongez-moi le front. Pince. Merci. Aspirez. Purge cardioplégie. C'est bon. زيد زيد زيد، يلا تحرك دغيا، تحرك تحرك، دوز انت على اليسار. يلا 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 تحرك، دوز انت على اليمين، انت على اليسار. تحرك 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 تحرك، دوز انت على اليسار. شو البلاوي؟ لا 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 كوني تحشمي، دوز تجي بلاصتك. ما في مشكل، ما في مشكل، الفلوس في البنك والجواز في الفندق. هديك اعصابك يا اخي، ما تتكلمش. هنا وهنا وشربيني دغيا وجيب لي فوتوكوبي. عواج ليا العوق باش طيح السوق. شكون انت؟ انا راقصه في كباري، ما درت والو باش نجي هنايا. ما يمكنش. سمعتي الشاف؟ دابا دخيتي مع من غنديروها؟ هذيك صنفها بوحدو، خاصنا نشوفوا القانون باش يجيو بحقها. اولا وراه جمعها في الزنقة تشطح. سول السيد اللي راه كان حاضر. صح والله يا حبيبي، تحفة حلوة. الرقص والنشاط في كل مكان في كل زمان، حتى في المزبلة. زين، المسألة دي ما صارت في أي عصر من الزمان إلا في هذا البلد الحبيب. زين، شيء يتلج الصدر والله. زين، ما قالوا الدار البيضاء by night حتى كانت neat night، واش من night. حلوة. وصل ال message واحد مسخوط الله يشعل فيه في كبار الدنيا اللي خصنا نلحقوا عليه دابا في المكان اللي ما تعاودش. وينكم يا ولاد؟ وينكم يا ولاد؟ ارفعوا لي يا ولاد، لكل واحد منكم ليه 1000 درهم. ارفعوا لي يا ولاد. تسناونا تما كاين، حنا جايين دابا تما كاين مزيان. والله زين، حلوة حلوة. عجبك المكان الشيخ؟ انت اللي كتضحكي يا جاية كديري هنا. خدمة العرب. حلو. دوي. خرج نقلب على فلوس خويا خاصو يفتح. كاع البنات اللي كيتشدوا كيقولوا نفس الكلام. الا ما تيقتيش سول با الحسن القياس جارنا. سمعتيها الشاف؟ قالت لك ساكنة عند با الحسن القياس. بدوي معاه. رجعنا دراري دابا اللي قالوا لينا تيقوا به. لا الا ما قول لها شي حاجة ترجعها للطريق المستقيم. اذكر با الحسن يبان لك عكازو. ما دويتش على العكاز الشاف، دويت على البنية اللي قالت لك ساكنة عند با الحسن القياس. راك غلطه الولد. با الحسن، با الحسن القياس اللي ساكن عندها. با الحسن، اجي انت لهنا. الولد اللي صيفطتي ليا راه كيستناك على برا. اش هادشي؟ اش هاد البسالة هادي؟ عاك اخويا بشوية، بشوية، عاك اخويا بشوية، الحسن بشوية. يا حاج يا حاج يا حاج يا شيخ. انا ولا في الكوميساريه الا قالوا الدنيا تبدلات تبدلات، اش غدير؟ مشى عليا الحال، خاصني نلقى الطاكسي. دابا عاد كملت البايع. اش كاين؟ السردي غنتخزن، ما خاصوش يشوفني. قلت لك ماشي خونا. واش كتسميها؟ سلفت من عند عمك الزردي ولا ما عرفتش شنو سميتو الطاكسي ديالو اللي شاريها له خالتك الزام فلوس الصحير والنشاط. الطاكسي ديالي خسرت، سلفت الطاكسي باش نمشي نوصلك تقضي غرضك. واش هادشي كتسميه خونا عباد الله؟ ما عرفت والله ما عرفت، هكا تخربق وتضربق في كلامك. الحق ملي كنجي نشوف كنلقى بلي انت اللي عندك الحق. انا سيدي غالي ما بقى نقول لك والو. اجي واش هو هذا الطاكسي ديالي يا عباد الله؟ الجديدة حتى هي ولاد الحرام. شبحت انا باش نبدل انا ال porte-bagages جوج النوبات في الليلة وزيد عليها حتى الرويضه. ها هي الطاكسي ديالك. اخويا عندي الوراق، انت داو لي ال porte-bagages ومشاو داو لي حتى الرويضه. حتى هو ديال السردي. يلا زيد. ديال السردي مشيت نقضي به شي غرض ما فيها والو، غير تسلفتو باش نقضي به شي غرض ونرجعو لمولاه. غتقول هادشي صافيت عليا قضية حامضه. مشيتي فيها جبريل بوشناق. مشيتي فيها جبريل بوشناق. نزلي يا لاله. معلوم شعلتي العافية ولا؟ هذا هو السيد اللي شعل العافية. طلعوه. واش با الحسن القياسي يقدر يدير شي حاجة في هذه القضية؟ Aspirez. Ciseaux. Canule. Une ligature. خرجت صيدي؟ لا. واش كديري؟ اجي علاش ما تحيدش ال casque نشوف بعدا غير مع منارة. شحال زوين. سمي الزير عطية. كلتو معياش. تخاصمت مع الوالدة وخرجت ندير دوره، ما كاينش ما احسن من الحديد باش يحيد الواحد عليه القنطه. تجربي. كي جاتك الركبة؟ مزيانه. سير غير جري الا بغيتي. الناس هادو باقيين فايقين. ليلة السوق. السوق؟ سوق العفاريت ما عمرك سمعتي به؟ السوق كيتباع فيه داكشي اللي كيتخون بنهار. سوق العفاريت. واسكت سول على العفاريت. ماشي نخلي عليك الوليد في الثقة. ويني راك حتى انت. جي معايا. عرفتي سير تفرج في الدرب راه محتفلين ببا الحسن خرج من الكوميساريه والموطور انا نحضيه ليك. من خونتي؟ لا والله ما خونتها، شريها لي الوليدة الان. بياسه طيحتيها حارة. كلتم سلتي خونون والتاكسي. مالو مسكين؟ لا كلو غريبة. امين امين عطينا الطنبوش تاع السرزير نعمرو ميكاتا. انت انا شفتو نزلوني، انا وطعتي نزلوني نزلوني. يزا هايزا يزا. شتي هاد بنت اختك اش دارت فيا؟ شتي صافي فراسي فراسي طابت لي مع الشمس. صافي دابا نطلبوا خولوا لي الطاكسي. صافي صافي. خالتي بدرة هكذا ياك ما مشيتي حتى جبتيه. كان لازم يجي الحبيبة كلف بخوك يدخل سوق راسو هشام انا نتكلف به. كلتهم هادي؟ ايه. اويلي هذا الشيء يدير. اويلي يا ناري، ناري يا ميمتي ناري، ناري على خايب السيفه. اش كدير يا خايب السيفه؟ ها طاكسي مخيون وانت جالس تقصر. او طحرام. اويلي وحدي يا انت تعال لي وين عشت وقعتيني وقعتيني يا ميمتي ناري وناري وكي عليك وكي عليك وك عباد الله وك عباد الله عباد الله وناري عباد الله. برافو برافو يزا، برافو يزا، برافو. ودير معاني انت ذي وكاع عندك كتسير ما كاين باس. سير على الله سير. يا براسك نشوفك براسك. Plein débit. Inspirez. Réglez votre aspiration. واخا الا جات على خاطرك نقول كلمة للوليد اللي جابني. فين خليت الموتور؟ عند العساس. هاد السيد غادي يديني نشوف واحد السيد يمكن يعاوني نلقى الفلوس خويا. دابا دخل بحالك، انت عرفتيني فين كنسكن الا بغيتي تجي تشوف. الفلوس اللي غيعطيك البارون غتعطيني منهم النص. انا خاصني 25000 درهم. وانا خصني اكثر بكثير، واخا يعطيك 50 درهم تعطيني منهم النص. Arrêt cardiaque, glace sur le cœur. صارت لمو دنيا غامضة. مريم. نعم الشريف. هادشي اللي ندير تحت باقي ما كملناش الطرح. نزلت نحسب الفلوس. 25000 درهم لا أقل ولا أكثر. يا قلت لي 25000 اللي محتاج ليها. أي الله قلبي قلبي والله الله. يا كلثوم اجي تخيني ما تخلينيش هكذا. عيط لي الخدام. هادو غناخذهم من الطاكسي اللي ما عطيتنيش حق بيدوك راه ياخذ ليا من هادو. الله قلبي قلبي قلبي. كلثوم اجي فين الخدامة؟ عيط لي الخدامة. اجي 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 ما تخلينيش ما تخلينيش. ما ياخذهمش ليا ياك، ما ياخذهم ليا حد. تخيني ما تخلينيش ما تخلينيش. كلثوم اجي فين رانا؟ عيط لي الخدامة. شوف لي شي حد، شوف لي شي حد. الله الله قلبي قلبي كنموت كنموت. تخيني كلثوم يا حد. الله. اش كاين؟ البنية مشات معلم. فين هي؟ طاكسي. الطوموبيل اللي اللور تبعك انتي؟ ها 100 درهم وهرب ليهم. لا بنتي طوموبيل تجهد من خرشاشتي. غادي نوقف نشوف واش بغاك. ايوا وقف لي حدا شي تليفون عيط على جارنا بو الحسن القياس، كان commissaire في البوليس ويعتقني من هاد المحنة. مزيانه بنتي، اللهم تشوفي البوليس. فين البنت اللي كانت معاك؟ راه دخلت هذاك ال meuble. اش من meuble؟ اللي باقي ما كاملش في البني. كلثوم كلثوم كلثوم. زين غنلوح لك الفلوس وسلم لامي دابا دابا. لوحي. اجي انت، اجي لملتك، ديريها فين تجيك. كلثوم. Tendez-moi bien le patch. Là. Bien. لا حول ولا قوة الا بالله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. فلوس هشام. خليت الموطور لتحت، ما خفتيش يخونوه ليك؟ Palette. 15 joules. Déchargé. Le cœur est reparti. Je crois que c'est gagné. Le cœur se contracte bien. Bravo, professeur. Il n'y a plus qu'à refermer ce sternum. Bistouri électrique. Voilà. J'espère qu'on nous a préparé du bon café. Tendez, tendez, tirez bien, tendez. Voilà. C'est bien. Bon. Je vous laisse terminer, hein. Merci, professeur. Merci tout le monde. Merci, mademoiselle. خدي فلوسك، تعذبتي بلا فايدة. خوك فتح على حساب السبيطار واللي عطا الله عطاه. مات؟ بالعكس، العملية نجحات. انت غطلعي البلوك تشوفيه، الطابق الثاني غرفة 26. Mais donnez-lui au moins reçu. واخا. البنت اجي خدي فلوسك. خليهم يفتح بهم شي حد اخر يكون محتاج. وقولي لامك تجي تاخذ توصل على الاقل. مالكي؟ مالي؟ بنتي لي صفرا. المهم تترجع لونك ما تبقاش زرق. خداو ليك الدم، كان خاصهم الدم باش يفتحوا لي، عطيتيهم الدم؟ لا ما احتاجوش، عندهم الدم في السبيطار. غنخليك ترتاح. خلاوني نطلع ليك بالحق، ما خاصنيش نطول باش ما نعذبكش. بسلامه. كلثوم؟ ودار.